خمسة مهارة ورا ناحية على طول اللاعب فرينها، تصل ناحية النجم لويس ناني. ادي لنا والهجمه انطلاقة من لويس ناني، محاولة هجومية للبرتغال، كره طوليه ولكن الدفاع البرازيلي، لمسه انطلاقة مرة ثانية من باولينيو، والدفاع خطيرة جدا، تصويبه قوية جدا من ميجل فلوس، ولكن الدفاع وراسيه خطيرة، الهدف جوه الجول، الهدف الاول، الهدف الاول لبرازيل اوروبا. ياه ياه ياه، خطأ كبير، خطأ رهيب، خطأ مش ممكن، مش معقول من النجم ماكون، هدية لقدم راؤول ميلس عشان يسجل الهدف الأول وهدف للتقدم لبرازيل أوروبا لمنتخب البرتغال. يا على الهدف الجميل، يا على الخطأ الكبير الرهيب القاتل من الباك اليمين الكبير مايكون. ادي الإعادة، تصويبة قوية من ميجل وراسية بدون نظرة، بدون نظرة من مايكون، ومتابعة ممتازة رائعة من النجم البرتغالي راؤول ميلس عشان يسجل الهدف الأول وهدف للتقدم وهدف الفرحة الأولى في مرمى أسياد العالم في كرة القدم منتخب البرازيل. البرتغال واحد، البرتغال واحد والبرازيل لا شيء. هذا هو النجم، هذا هو النجم الكبير البرتغالي راؤول ميلس، اللاعب الخطير صاحب الهدف الاول، الفوز بكاس العالم للقارات في فرنسا في عام 2003. دول انجازين كبيرين. هذا عرضية راسية جوه الجول، جوه الجول، التعادل، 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 التعادل. قلت لكم مشاهدينا، قلت لكم متابعينا، دول اسياد العالم في كرة القدم، دول سحرة كرة القدم على طول الكبير السلساوي البرازيلي، والعرضية والركنية والارتقاء الجميل والراسية الحلوة، وعلى طول هدف التعادل، هدف التعادل بضربة راس جميلة للقائد والكابيتانو النجم تياجو سيلفا. هذه الإعادة مرة ثانية، الله على العرضية من النجم نيمار والارتقاء والراسية القوية جدا من القائد والكابيتانو الكبير تياجو سيلفا عشان يسجل هدف التعادل في مرمى المنتخب البرازيلي. المنتخب البرتغالي 1-1، 1-1، البرتغال واحد على طول بقدم ميلس، والبرازيل واحد براسية ممتازة من، ولكن الباصة والتحرك والمهارة غير عادية من نجم نيمار، والتحرك والطول ممتاز من بنارد، ولكن ممتاز باتريسيو، ممتاز باتريسيو. ادي العادة مرة ثانية، ادي العادة، ولكن طلوع مظبوط ممتاز من باتريسيو، حارس ذو خبرات كبيرة. انطلاقة من نيمار، خطير نيمار، خطير نيمار، عدى نيمار والهدف جوه الجول، جوه الجول، الثاني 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 الثاني. البرازيل، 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 اسياد العالم متالقين، اسياد العالم متفوقين، اسياد العالم بيمتعونا النهارده وبيسعدونا النهارده. الهدف الثاني بمهارة فردية كبيرة جدا جدا بقدم النجم الموهوب النجم البرازيلي نيمار، عدى من كل الناس، عدى من كل اللاعبين، عدى من كل المدافعين، وحطها جميلة جدا عشان يسجل الهدف الثاني وهدف للتقدم للسلساوي البرازيلي. بص شوف، بص شوف بيعمل ايه، بص شوف الواد ده بيعمل ايه. لعيب كبير، امكانياته كبيرة، ولاعيب ذو فنيات ومهارات كبيرة، لاعب عمره كام سنة؟ عمره 21 سنة، ولكن بقول لكم هو افضل لاعب شاب موجود في العالم، ولاعب ما شاء الله عليه، على امكانياته وفنياته وقدراته ومهاراته. المهارة بتتكلم، المهارة بتتكلم، والنجم نيمار يسجل الهدف الثاني وهدف التقدم. ولكن جوه لاعب البرازيل، هجمة سريعة، انطلاقة سريعة من برنارد، عرضية حلوة تصل ناحية اللاعب صاحب الطول والقام النجم جو، لاعب جو رقم 21، لاعب موهوب، لاعب خطير، لاعب هداف موجود قدام في خط هجوم البرازيل. هجمة والعرضيه والهدف، والهدف، الهدف، الهدف، لسه بتكلم عنه، لسه بقول عنه، هداف موجود قدام في خط هجوم البرازيل، وكأنه سمعني ويقول لي هسجل الهدف، كأنه سمعني النجم جو ويسجل ايه؟ الثلاثية، الثلاثية، البرازيل 3، البرازيل 3 والبرتغال 1. عرضية موجودة على طول من النجم برنارد، ومتابعة ممتازة جدا من اللاعب صاحب الطول والقامة. طوله كام؟ طوله متر 89، وعمره كم سنة؟ عمره 26 سنة، ولاعب دولي من 2007، وبيسجل النهارده الهدف السابع الدولي في تاريخ هذا النجم جو. هذه العرضية، هذه الهجمة، هذه اللمسة على طول جميلة من النجم برنارد، وعرضية ومتابعة ممتازة من النجم جو عشان يسجل الهدف الثالث. فين المدافعين يا جماعة؟ فين المدافعين؟ مدافع البرتغال اليوم غايبين تايهين مش موجودين في هذه المباراة. الفرحة موجودة والسعادة موجودة والابتسامة موجودة.